دار النوري. مولاتي ولي لدارك وراكي رايحة، ما قلت عيب ما قلت كلمة طايحة. هذه من عند مولاي. مولاتي على بالك باللي مولاي راه يقول لك باللي بعد ما خمم مليح راه مسامحك، وقال لك باللي راني قابل باش تبعتي له برقية اعتذار باش يسمح لك تولي للقصر. مولاتي. نوري. انا السلطانه رزان نبعث له برقية اعتذار. واه recommandé مولاتي. اسمع نوري، روح عند السلطان عاشور وقولها لها، قول له قالت لك السلطانه رزان نهار اللي تولي سلطان تاع صح هذاك النهار نبعث لك برقية اعتذار. ارجي مولاتي ما تتقلقيش، غير بالعقل. تبغي الصح الصح. هدر نوري، راهو في حاله، راه غير فلان والشيشه مولاتي. اسمع بنتي على من ترضى، خطبني فيها السلطان بيلوت وما قبلتلوش. روح قول لمولاك عاشور باش ترجع رزان عندها شروط. سمعت؟ راك سير مولاتي. بن عمي شحال يبغوا يدخلوا رواحهم في les couples.